المشاهدون الأكارم، سعدتم مساء أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. فخامة الرئيس إسياس أفورقي يعود إلى البلاد مختتما زيارته للمملكة العربية السعودية. تقييم أنشطة الثقافة والريادة في إقليم القشبركة. تنظيم ندوة حول تعزيز سبل تطوير المرأة وتمكينها. تجدد القتال بين تايلاند وكمبوديا رغم إعلان ترامب بوقف إطلاق النار. أوروبا تجمد مليارات من أصول روسية وموسكو تحذر من عواقب وخيمة. وأمريكا تعلن عن اتفاق مع المكسيك بشأن تقاسم المياه. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. عاد فخامة الرئيس إسياس أفورقي مساء اليوم 13 من ديسمبر إلى البلاد مختتما زيارته الرسمية للمملكة العربية السعودية التي استغرقت 5 أيام من 9 من ديسمبر، والتي جاءت بدعوة من ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان. وتفقد الرئيس إسياس أفورقي صباح اليوم محطة بوابة البحر الأحمر بميناء جدة، وتباحث بعمق مع المسؤولين في الميناء وهيئة الموانئ السعودية. ورافق زيارة الرئيس إسياس أفورقي التفقدية لميناء جدة رئيس هيئة الموانئ السعودية المهندس سليمان بن خالد المزروع، والمدير التنفيذي لميناء جدة الشيخ عامر علي رضا، والمدير الإداري العام للميناء بدر العتيبي، حيث اطلع فخامته على الخدمات التي يقدمها الميناء وكيفية سير الأعمال. وقدم للرئيس إسياس أفورقي خلال الزيارة التفقدية للميناء شرحا مفصلا مصحوبا بالصور عن الاستثمارات التي أجريت في الميناء، فضلا عن تفاصيل المراحل التي تمر عليها السفن من بداية دخولها إلى مداخل الميناء، والإجراءات الأمنية والسلامة، وسير المعاملات الإدارية والتقنيات الحديثة المتوفرة والقدرات البشرية ونظام إدارة الميناء، بالإضافة إلى التنسيق العملي للأقسام والهيئات المعنية. وأعرب المسؤولون من الطرف السعودي عن استعدادهم للعمل بالشراكة مع الحكومة الإريترية في هذا الصدد، مقدرين زيارة فخامة الرئيس إسياس أفورقي إلى المملكة. وأشار الرئيس إسياس أفورقي بدوره إلى أن الهدف من الزيارة واللقاءات هو تفقد التقدم المحرز ومناقشة سبل الشراكة ضمن المستقبل المزدهر للعلاقات الثنائية والتشاور حول ما يمكن القيام به، موضحا أن وجهة نظر إريتريا هي أن يركز الاستثمار على التكامل البناء للتوسع تجاه الأسواق الدولية بدلا من الأسواق الإقليمية المحدودة، حتى تتمكن الموانئ في البحر الأحمر من خدمة التنمية المشتركة والازدهار والاستقرار الإقليمي. وذكر فخامته أنه من المهم أن يعتمد الاستثمار في الموانئ على متخصصين وليس سياسيين، نظرا إلى أنه يشمل البنية التحتية والخدمات المتساوية والترابط الاقتصادي المستدام، مؤكدا على أن يركز التعاون بين موانئ إريتريا والمملكة العربية السعودية إلى جانب تقديم الخدمات والمنافع الاقتصادية الثنائية، وذلك في تبادل المعرفة وضمان التنمية المشتركة الشاملة والتكامل الإقليمي على حد سواء. كما شدد في معرض حديثه عن أولويات إريتريا في تطوير الموانئ على ضرورة التواصل والتشاور المستمر للاتفاق على خارطة طريق ثنائية شاملة. من جهة أخرى، التقى فخامة الرئيس إسياس أفورقي ممثلي قيادات الجاليات والتنظيمات الوطنية في جدة وضواحيها، وأطلع الحضور على الوضع الراهن في البلاد من حيث التحديات الإقليمية والعالمية وسياسة واستراتيجية التنمية المستدامة لإريتريا، بالإضافة إلى توضيح الرؤية الوطنية وسبل الشراكة مع المملكة العربية السعودية، مذكرا أن البرنامج الوطني يؤخذ على محمل الجد لتمكين الجاليات في جميع أنحاء العالم وتعزيز مساهماتها في البرامج الوطنية المنشودة. وأكد المندوبون من جانبهم مدى جاهزيتهم لتلبية واجباتهم الوطنية بصمود، شاكرين للإحاطة المشرفة من قبل فخامته التي ساهمت في رفع مستوى وعيهم والتي بدورها تعزز من مساهماتهم. قيم قسم الثقافة والرياضة في إقليم القشبركة أنشطته السنوية في اجتماع عقده في بارنتو يومي 10 و11 من ديسمبر،
وأفادت تقارير المديريات عن تحقيق نتائج مرضية من البرامج المنفذة بمشاركة الاتحادات الرياضية المختلفة، مشيرة إلى الدور المهم للشباب والطلاب في تطور الرياضة والحفاظ على الموروثات الثقافية. وذكر رؤساء الاتحادات الرياضية تنظيم دورات تدريبية ناجحة للمدربين للجنسين وحل التحديات المعيقة لتطور الرياضة بالتعاون مع الشركاء. وأوضح المدير العام لقسم الثقافة والرياضة في الإقليم السيد إدريس صالح وجود موروثات ثقافية وآثار في الإقليم مدروسة وغير مدروسة، وتجري المبادرات للحفاظ عليها وتوثيقها. وقال حاكم إقليم القشبركة السفير محمود علي حروي في ختام الاجتماع إن الحفاظ على الثقافة وتطور الرياضة يتطلب المشاركة المجتمعية عامة، داعيا إلى تقوية برامج الدراسات والاستكشاف التي أطلقها قسم الثقافة والرياضة على مستوى الإقليم، ومنح الأولوية لمشاركة القدرات البشرية وخلق الأرضية للتعرف واستكشاف الموروثات الثقافية والأثرية. نظم الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية ندوة للتباحث حول سبل ضمان توفير الفرص والمساواة بتقييم الأنشطة التي تم تنفيذها ولمناقشة مسودة البرامج المستقبلية. وذكرت رئيسة اتحاد المرأة السيدة تخاة ميكائيل في كلمتها الافتتاحية للندوة التي عقدت يوم 11 و12 من ديسمبر، ذكرت بضرورة عمل اللجان التي تركز على تطوير تمكين المرأة بمواجهة التحديات، مشيرة إلى إنجاز أنشطة مختلفة بنجاح حسب ما خطط لها وأكثر. وتناولت الندوة التي شهدت مناقشات شاملة الدراسات والأعمال الجماعية والفعلية والاستفادة من البيانات الإحصائية والمتابعة والتقييم المستمر للأنشطة، بالإضافة إلى تقييم جميع الأنشطة التي تعمل على تطوير المرأة بشكل فردي ومفصل. وقدم المشاركون الاقتراحات والآراء حول تركيز فروع الأقاليم على الكفاءات والقدرات وأخذ البرامج التي لم يتم إنجازها محل الأولوية لتنفيذها في العام المقبل، إلى جانب أطروحات وآراء ذات صلة بالشأن. وحثت رئيسة الاتحاد السيدة تخاة ميكائيل في الختام جميع الجهات المعنية والشركاء المساهمة بتفانٍ لتمكين المرأة الشامل ورفع كفاءتها، مذكرة اللجان على الاهتمام والتركيز على الاقتراحات والآراء نظرا إلى أهميتها وأولويتها الاستراتيجية. قامت لجنة شكلها ممثلي فرع العمل والرعاية الاجتماعية وفرع الاتحاد الوطني للمرأة والصحة في مديريتي عصب وعرعتة بتذكير المجتمع بضرورة زيادة مشاركتهم في الحد من الممارسات الضارة بشكل عام وممارسة ختان الإناث بشكل خاص. جاء ذلك في المحاضرات التوعية التي نظمت من 3 وحتى 9 من الشهر الجاري، شارك فيها المدراء الإداريين وأعضاء المجلس والأعيان ورجال الدين، بالإضافة إلى معلمين وطلاب. وقدمت الكوادر الطبية في المديريتين شرحا حول الأضرار الصحية الناجمة عن ختان الإناث والممارسات الضارة الأخرى، إلى جانب التهاب الكبد الوبائي، مناشدين المشاركة العامة لمحاربتها والوقاية منها بشكل تام. وذكرت مسؤولتا فرع اتحاد المرأة بالمديريتين السيدة حليمة عمر وروتا تكيا بالضرر النفسي الناجم عن الختان وزواج القاصرات، وأن الجهود المبذولة للقضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة قد أحرزت تقدما جديرا بالثناء في الفترة الماضية. وأوضح مدير مديرية عصب السيد برهان كيدانة ومدير مديرية أرعتة السيد برهان مزقبي أن دور ومساهمة اللجنة كانا مهمين في الجهود المبذولة للحد من ذلك، مؤكدين أن ممارسة تلك العادات الضارة يعرض للمساءلة القانونية. وذكر المشاركون بضرورة توسيع نطاق الحملات والمراقبة لتنزل إلى مستوى القرية، وأن يزيد المدراء الإداريين والشخصيات المؤثرة والمؤسسات الحكومية من دورهم حيال ذلك. نظم مكتب الزراعة في إقليم شمال البحر الأحمر دورة تدريبية يوم 10 من ديسمبر للمزارعين من أجل إدخال نبتة الكثافة ذات الأهمية الصحية والاقتصادية. وأوضحت خبيرة الغذاء والتغذية السيدة صنعت برهانة أحد المشرفين على التدريب أن الدورة التدريبية النظرية والتطبيقية المقدمة ل40 خبيرا في التدبير المنزلي من 8 مديريات تضمنت الفائدة الغذائية وطريقة الطهي والزراعة لنبتة الكثافة.
وذكر مسؤول تنمية النباتات السيد تسفيت قبرز جابيرو أن نبتة الكاسافة تثري المحتوى الغذائي، مشيرا إلى إعداد حوالي 1500 شتلة كاسافة في مركز الشتول وستوزع قريبا على المزارعين. ودعا المتدربين لنقل المعرفة التي اكتسبوها لمنمي البساتين والشعب. وقال المدير العام لقسم الزراعة والأراضي والمياه سيد ميكائيل تكن أن العمل جار لإدخال نبتة كاسافة على مستوى البلاد لأهميته الغذائية والدفع بالأنشطة المتقدمة السارية في إقليم شمال البحر الأحمر. مشاهدينا، فاصل من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم على الصعيد العالمي. اتهمت كمبوديا جارتها تايلاندا بمواصلة قصف أراضيها، وهو ما أكدته الأخيرة، وذلك بعد ساعات من إعلان الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بموافقة الدولتين على وقف الاشتباكات الحدودية بينهما. وقالت وزارة الدفاع الكمبودية استخدم الجيش التايلاندي طائرتين مقاتلتين من طراز F-16 لإسقاط 7 قنابل على عدد من الأهداف. وأضافت الوزارة الطائرات المقاتلة التايلاندية لم تتوقف عن القصف حتى الآن. ورد الجيش التايلاندي باتهامات لكمبوديا بارتكاب انتهاكات متكررة للقواعد الدولية من خلال استهداف مواقع مدنية وزرع ألغام أرضية. وكان ترامب قد أعلن عقب اتصالات هاتفية مع رئيس الوزراء التايلاندي أنوتين ورئيس الوزراء الكمبودي هون مانيت أن تايلاندا وكمبوديا اتفقتا على وقف جميع عمليات إطلاق النار. قررت الدول الأعضاء في الاتحاد الأوروبي تجميد الأصول الروسية التي تبلغ قيمتها 210 مليارات يورو إلى أجل غير مسمى، مؤكدة أنها ستواصل العمل على زيادة تكلفة الحرب مع أوكرانيا بالنسبة لروسيا، بينما قالت موسكو أن الأوروبيين سيواجهون عواقب وخيمة. وأعلنت مفوضية السياسة الخارجية للاتحاد الأوروبي كايا كالاس أن دول الاتحاد قررت إبقاء الأصول الروسية مجمدة إلى غير مسمى ما لم تدفع روسيا تعويضات كاملة لأوكرانيا عن الأضرار التي تسببت فيها. وشددت كالاس على أن الاتحاد الأوروبي سيواصل تصعيد الضغط على روسيا لدفعها إلى التعامل بجدية مع مسار المفاوضات. وذكر بيان لمجلس الاتحاد الأوروبي أن الدول الأعضاء قررت حظر إعادة الأصول المجمدة للبنك المركزي الروسي في دول الاتحاد، مضيفا أن القرار جرى اتخاذه بشكل عاجل للحد من الأضرار المحتملة على الاقتصاد الاتحاد الأوروبي. وفي أول رد فعل روسي قال المبعوث الروسي الخاص كيرل ديمتريف إن الأوروبيون سيواجهون عواقب وخيمة إذا قرروا استخدام أصولنا المجمدة. أعلنت وزارة الزراعة الأمريكية عن اتفاق بشأن تقاسم المياه بين الولايات المتحدة والمكسيك بعدما أحجمت مكسيكو سيتي عن الوفاء بالتزاماتها بموجب معاهدة، ما دفع بالرئيس دونالد ترامب إلى التهديد بفرض رسوم جمركية إضافية. ويواصل البلدان مناقشاتهما لوضع اللمسات الأخيرة على الخطة بحلول نهاية يناير وفقا لوكالة الصحافة الفرنسية. وأكد دونالد ترامب اتهم المكسيك بانتهاك معاهدة تقاسم المياه التي تلزم الولايات المتحدة بتوفير 1.85 مليار متر مكعب من المياه سنويا من نهر كولورادو، والمكسيك بتوفير 432 مليون متر مكعب من نهر ريو برافو، إلا أن المكسيك تأخرت كثيرا في الوفاء بالتزاماتها بحسب واشنطن، التي تقول أن جارتها الجنوبية راكمت عجزا في كميات المياه الواجب توفيرها يزيد على مليار متر مكعب على مدى السنوات الخمس الماضية. أطلقت الصين الصاروخ الحامل كوايتشو 11 واي 8 حاملا على متنه مركبة فضائية تجريبية. وذكرت وكالة الأنباء الصينية شينخوا أن الصاروخ انطلق من مركز جوتشوان لإطلاق الأقمار الصناعية بشمال غرب الصين، ونجح الصاروخ في إرسال المحولات إلى المدار المخطط له.
نختم نشرة هذا المساء مشاهدينا في كل مكان بالتذكير بأهم وأبرز العناوين. فخامة الرئيس إسياس أفورقي يعود إلى البلاد مختتما زيارته للمملكة العربية السعودية. تقييم أنشطة الثقافة والرياضة في إقليم القشبركة. تنظيم ندوة حول تعازيز سبل تطوير المرأة وتمكينها. تجدد القتال بين تايلاند وكمبوديا رغم إعلان ترامب بوقف إطلاق النار. أوروبا تجمد مليارات من أصول روسية وموسكو تحذر من عواقب وخيمة. وأمريكا تعلن عن اتفاق مع المكسيك بشأن تقاسم المياه. سادتي سيدات، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحيات الفريق العامل، والسلام عليكم ورحمة الله.